صاحبي واقف كده ليه؟ والله اتخنقت من البشريه ومن الدنيا. اديني بكلم في البحر يمكن ينطق ويرد عليا حتى لما بكلمه السر كبير. الوحده حلوه، الوحده حلوه بجد. فعلا الدنيا سخنه اساسا. هعمل ايه طيب؟ والله الواحد بيعمل الدنيا اللي عليه. سخنه والناس اللي في الدنيا سخنه اساسا. هي الدنيا اصلا انت بص يا سخنه وخلاص. مش عارف انا واقف شبك برضك مخنوق والله. طب ده ايه؟ ها؟ ده ايه؟ حلاوه. انا عارف ان حلاوه. طب دي يعني المفروض دي بفلوس. ها؟ بكام بفلوس؟ ب 10 جنيه بس. ها؟ 10 جنيه؟ ايوه 10 جنيه. يا عم هات يا عم. يا عم مش جايب لك ازاي حاجة. يعني؟ يا عم مش جايب لك حاجة. اهو امسك كده يا عم. خد كده. هو ده كده؟ انا هي مش كده عايز يعني؟ حاجة. يلا ازاي؟ سلام. خد يلا.